مشروع صغير تبنيه بالمهارة اللي عندك يقدر يدخل دراهم متكررة، بصح ورقة مخبية في ال compte ما تدخل لك والو، بالعكس راهي تموت مع الوقت. وصلنا للسؤال اللي على بالي راك تفكر فيه. صح صلاح، أني تقريبا فهمت عليك واش قلت، بصح واش ندير بالدراهم اللي عندي درك؟ الجواب خويا العزيز راح يجي في طبقات، والطبقة الأولى والأهم هي استثمر في روحك قبل أي حاجة. قبل ما تحوس على أي استثمار اطرح سؤال لنفسك: إيش ما عندي مهارة نقدر نبيعها؟ يعني حاجة نحترفها نقدر نقدمها للناس مقابل قيمة، بمعنى أدق نخلص عليها. إلا جواب لا، تما لازم تروح دراهمك قبل كل شيء ل cours مهارة حقيقية، الكتاب يفتح لك باب جديد، ولا أداة ولا جهاز يخليك تبدأ. هذا ماشي خسارة ولا حطيت دراهمك في حاجة ما فيهاش فايدة، هذا استثمار في الأصل الأأمن من التضخم اللي راهم بلوكيك من كل جهة. خويا العزيز، ما تسلكك غير المهارة اللي راهي عندك درك ولا اللي راك ناوي تتعلمها.